اجيو نتعرفوا على اول مغربي تفرج الفيلم سجين، كيفاش تفرج ليه وشنو شاف. بلاتي بلاتي، غنعرفوا كلشي. بن نسنس، يوتيوبر مغربي، وهو النيت اللي كان تشهر بالفيديو ديال الفروج. دايرين فيه قفل، ها هو، ودايرين فيه زيزوار. حسبي الله ونعم الوكيل. دابا هذا اش غندير ليه انايا؟ غنشدو، غادي ندير بحال هكا، غادي نخشي في الشكاره وغادي نمشي ناكلو، غندير به شي شوال. قدر يوصل الفيلم. خويا فاروق، هذاك الفيلم باقي ما تمش الاصدار ديالو بالخطوره ديالو، باقي ما حاطينوش. علاش؟ كيعلموا فيه السحر، فهمتيني، شحال شي حوايج الخيال العلمي. راه ما نصحش بنادم يتفرج فيها، راه تفرج فيها تبان هرب ليا انا بعد. هذاك الفيديو خويا، واحد اندونيسي صورو، مشى للسينما وصور الفيلم كامل، فيلم فيه شي ساعة ونص. وباش يزيد الفيلم متعه، دخل تفرج فيه في اوتيل مهجور. هنا الدراري غنتفرج في داك الفيلم ديال اللي داير ضجه دابا في داك السينجي ولا ما عرفتش سميتو. وداك الشيء اللي شاف في الفيلم خلاه يخرج بالزربه من بعد داك الشيء اللي وقع معاه تما. صافي، ما نقدرش الدراري، والله لا بزاف، والله الا بزاف بزاف.